وحدنا معهم واصلحهم معنا، اجمعنا واياهم على حرب عدوك وعلى حرب اعداء دينك. اللهم اجمعنا واياهم على محبتك. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم الف بين قلوبنا، اللهم اجمع على الهدى امرنا، اللهم فك اسر الماسورين، اللهم اوي المشردين، اللهم اطعم الجائعين، اللهم استر اعراض المسلمين، اللهم استر اعراض المسلمين، اللهم انصر من نصر المسلمين، واخذل من خذل المؤمنين. عليك ربنا باعدائنا اعداء الدين، ربنا عليك بالاسد واخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الارض من انصاره وجنده وشيعته وشفيعته ومؤيديه. ارنا فيهم اللهم عجائب قدرتك، وقتلهم تقتيلا، دمرهم تدميرا. ربنا لا تبلغهم غاية ولا تقم لهم راية، واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم انصر عبادك المجاهدين، ثبت أقدام المرابطين، سدد رميتهم، صوت رأيهم، بارك في مؤنهم، اجدد في عزائمهم، ألف بين قلوبهم، اجمع على الهدى أمرهم. يا الله اجعل كل واحد منهم وليا من أوليائك، حبيبا من أحبابك، خليلا من أخلائك. اللهم اجعلهم في ضمانك وأمانك وحزبك وحرزك وكنفك، من شر كل شيطان وسلطان وإنس وجان وباغ وحاسد وسبع وحية وعقرب، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. اللهم أنت حسبنا ونعم الوكيل، اللهم أنت حسبنا ونعم النصير. اللهم انصرنا على انفسنا، انصرنا على شهواتنا، انصرنا على اعداء ديننا، حتى نلقاك وانت راض عنا. ربنا امسح بيمينك الشافيه على اوجاع المسلمين، رقنا يا ربنا الى العافيه وجميع المجاهدين واهالي المجاهدين يا رب العالمين. فك اسرانا، فك اسرانا، فك اسرانا. فرق الاباء بابنائهم، والازواج بازواجهم، والابناء بابائهم، والابناء بابائهم، والاباء بابنائهم. لم شملنا، لم شملنا، حرر ارضنا، اهلك عدونا، افتح لنا شامنا. يا من جمعتنا في هذا المكان، اجمعنا يا ربنا في المسجد الاموي، مكبرين، فاتحين، مهللين، ماذا يعك عليك بعزيز، إنك ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على